Quel que soit positionné au milieu، au fond، au côté، تحت، بجنب، au côté من الراديو. بوتشي ينزل بوز الفوق، اطلع فوق الراديو، قولوا. L'émission تاع اليوم l'émission مزيانه le maximum. L'émission تاع اليوم هي بالليكاز. تقول علاش عملتوا بالليكاز؟ نقول لك خاطر العيد، donc automatiquement عيدكم مبروك، ان شاء الله كل عام وال réveillon تاعكم بخير. نمشيو directement ال premier بالليكاز، ال premier الفون. الو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني الشيخ راشد الغنوشي معك. أريد في البداية أن أقول بمناسبة عيد الفطر المبارك أن أتقدم بأحر التهاني إلى الشعب التونسي، وعندي يعني هدية إلى التونسيين أريد أن أقدمها، وهي شعر صغير يعني. شنو اش قلت لسي غنوشي؟ قدك شاعر هودي مازي، يعطينا الشعر تاعك في النايب. نعم أيها الحبيب ابن الميقال، تفضل هاو الشعر. الشعر يقول: من بن قردان لشبدة، ثلاثة حروف وشدة، شهر رمضان وتعدى، وعيدكم سعيد جدا. لسي غنوشي، يو يو يو، قول لي منين جبتها الشعر هذا؟ قدك freestyle. عزيزي المستمعين، نمشوا deuxième بالكاس، معنا تو في النايب لوسيو. الو، السلام عليكم، معك احمد ابراهيم. بمناسبة العيد الصغير اريد ان اتقدم باحر التهاني الى زوز من الناس برك في البلاد، وهما الجيش وال militaire. وبالمناسبة هذه نشكرهم في هذا عيد الفطر الصغير، ونلتف كذلك على شنو اش قلت لسي احمد ابراهيم؟ هاودي comme d'habitude، انت comme d'habitude، هاودي كالعادة تلتف بالجيش، هاودي كلهم يعيطوا لك لسي احمد ابراهيم كشكول، هاودي يقول لك صباح الخير تقول لي militaire انت. C'est pas grave عزيزي ال technicien، اعطينا troisième الفون. الو، اهلا وسهلا، شو امورك يا ميقالو؟ انا بمناسبة عيد الفطر المبارك حبيت نتقدم بكلمه الى الشعب التونسي العزيز، ونحب نهني الجميع، السياسي والزوالي واللي طالب مزيد من الحريات. شنو اش قلت؟ هذا علول، هاودي non، هاودي قدكش من راجل، قدكش من راجل، ما قلت ما عادش خبره في النايب. هاودي اسمعني، اموترونو طلعت تروتوار انت عتبة من maximum. هاودي مشيت للسعودية جاو فيضان، تو الدور normal مادام كنتي بحذاهم قال لك غلطوا حتى في الهلال. هاودي صاموا صاموا بعد فترة على الزحل. اي نعم، ريت معهم قالوا صاموا صاموا وعيدوا على زحل. انا قلت لهم من الاول، قلت لهم زيدوا ثبتوا، راه ماهوش هلال هذاك. قال لك لا ما تستغربش، العام الجاي العيد الصغير يعيدوا على الهلال بتاع ال pharmacie. قلت لهم ما الشمس باش نثبت. هاودي c'est bon هذا علول désolé عزيزي المستمعين، c'est vrai عندكم حق تحبوا تسمعوا mais هاو كان باش وطلب هوا c'est pour cela نمشيو directement cinquième الفون، التليفون الرابع. سليم يا ميقالو، يا ولد اسمعني، انا مش طالب على البليكاس، اسمعني نمس ودبومة بلبزة، اسمعني يا ودي نحكي معاك من النقابة تاع النصابة تو شنية قالك ما عادش ينصبوا في وسط البلاد. يا ودي الثورة قامت على نصبوا بعد قلنا ما تنصبوش، اسمعني قلنا رجعونا بلبزة، قالوا بليكاس. شنو اش قلت؟ انا نسود بومة، هاودي هذه بليكاس ميسي تاع نصابة، هاودي روفان. désolé عزيزي المستمعين، قدام معنا قدام الراديو، تاع فوق الراديو 5 minutes maximum دقيقة، بعد نرجعوكم في النايف.